مشكل ما تسحرتش، تخيلوا معايا ما تسحرتش. شنو غادي تسحر؟ هاد الليلة دوزت الرعب والله، عشت الرعب لدرجة انني كنت غادي نحل معكم ال live مباشر باش تعيشوا معايا داك الرعب اللي عشته، ولكن ماشي مشكل. من بعد صافي، من بعد سالا داك الشيء، لان بغاو la carte ديال الزيارة وجاو مع 1 الليل وانا كنت ناعسه، وكيدقوا بالجهد، ثلاثة ديال الناس كيدقوا بالجهد، الدار كتهز، وانا بقيت مخلوعه بوحدي، ما عرفت شكون اللي كيدق. ما كنت مخلوعه الصراحة وخفت، وكنت بغيت ندير live باش الا وقعت شي حاجه، الا وقعت لي شي حاجه، انا صحاب لي شي واحد تهجم عليا. كنسمع وحلي وحلي، الصوت ديال المراة. عاد بديت كنقرب من الباب بشوية وكنقول شكون، عاد كنعرف بان هي جات هي وختها كيدقوا. وقلت لها حرام عليكم هذا الشيء، هاد الرعب اللي دخلتوا لي، صوني في التليفون، هضروا معايا في التليفون، قولوا راه غادي نجيو باش نعرف انا شنو غادي نقول لكم. عرفتي الدات ديالي كي دايرة دابا؟ تفكرت داك المنظر، تفكرت داك الخلعه. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. ولكن ماشي مشكل، هذه أيام صعيبة كندوزها، أيام صعيبة، ولكن عاود كنقولها لكم، هو هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ مستحيل أن غادي يكون الجزاء ديالي شي حاجة خايبة. راه هذه غير مرحلة انتقالية، غادي نصبر ونفوض أمري لله، وربي اللي غادي يدير لي تاويل ديال الخير. هادشي اللي كاين. لكن واحد الحاجة اللي قررتها هو انه ما غاديش نبقى في هاد الدار، لان ولات كتخلعني. البارح تخلعت بزاف، ولات مرعبة بالنسبة ليا، مخيفه. ما عرفتش علاش ولا عندي داك الخوف لداخل، اصبح عندي داك الخوف لداخل من داكشي اللي دوزت البارح. ما غاديش نقدر نبقى في الدار، غادي نحاول انني نلقى شي دار اخرى. يا ربي ان شاء الله، يا ربي نقدر نلقاها. عرفتوا ما قادراش نوقف.